التليفون كي نجم يكون رزين خاطر ماكش في ال version الاخرانيه، ماكش à jour. donc خويا، انت تعمل في des mises à jour لل application ات وناسي التليفون، donc انت تهبط له في حاجات قوية ما عادش compatible مع ال version تاع التليفون. donc التليفون يلزمو mise à jour باش يولي يفهم l'application ات هذيك، يولي في ساعة يقبلهم ويولي اسرع، كي تمشي l'application كذا اسرع. طبعا نوريك كيفاش تعرف ال version تاعك، وزاد نوريك كيفاش تشوف est-ce que ثم mise à jour في تليفونك طلب عليك ولا. قبل هذا نقرتين على الشاشه، abonné كان ماكش عمل لي، احتفظ من الفيديو باش ترجع له فريك. و let's go. باهي خويا، تمشي paramètres كالعاده، كل شيء في paramètres شباب. OK، تهبط لوطا، فما à propos du téléphone، OK، حول الهاتف ولا حاجة هكا بالعربي. تهبط لوطا، فما ال version Android، تكليك عليها هيك الاولانية خويا، تنزل عليها برشا مرات هيك باش يعطيك ال version تاعك. تشوف اخويا est-ce que هذيك الاخرانية في تليفونك ولا تمشي بالطبيعة لجوجل تشوف l'état تاع تليفونك. تطلع خويا هنا ثم afficher mise à jour، تنزل عليها وشوف est-ce que فما mise à jour طالبوا عليك التليفون ولا هو يطلبوا عليك التليفون. ساعات انت تبدا مسكره ما تجيكش notification، donc في كل مرة تفقد هذه. OK، يلزم تليفونك يبدا à jour ديما مع les applications، ما يجيش حتى تليفون ال version تاعو قديمة وتهبط له des mises à jour جدد نتاع application ات ما همش compatibles، ما يفهموش بعضهم، donc يولي لك رزين التليفون. انا توا عندي déjà mise à jour جديدة باش نعملو توا بعد الفيديو.